السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية جديدة وجميلة لكن سهلة وبسيطة في نفس الوقت لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي، وممكن كمان نستخدمها في عمل شال مستطيل أو كمان نستخدمها في عمل شنطة أو كوفية. نقدر نستخدمها عدة استخدامات. أتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحدتنا زي ما احنا شايفين فيها الوان كتير جدا، يعني بتديكي الفرصة ان انت تستخدمي مجموعة كبيرة من الالوان. طيب هنربطهم بايه يا رندا؟ بلون القاعدة اللي بيكون عندك في اللي هو بداية السطرين الاول والتاني والسطر الاخير، ده بيكون عندك تستخدميه الابيض، تستخدمي الاسود، الاوف وايت، اي لون قاعدة للمفرش او بطانية اللي انت بتشغليها بتستخدمي اللون دوت لربط كل الوحدات في نهاية العمل ببعضها. طيب هو احنا مش ممكن نشتغل اي ملابس بالوحدة السداسية دي؟ لا طبعا، نقدر نشتغل كارديجان او بلوزة او شال مستطيل زي ما قلنا. ممكن كمان ندخلها في البوت، ممكن ندخلها في شنطة، يعني تقدري تستخدميها عدة استخدامات. ببتدي اشتغل معاكم بخيط سمك متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اكون دائرة سحرية، وبداخل الدائرة السحرية ببتدي اكون 6 غرزة حشو. بسيب مسافة بسيطة من الخيط، وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للأمام. الخيط مش جنب بعضه، لا عكس بعض بشكل حرف الإكس، وارجع تاني للخلف. هلف في إيدي الناحية التانية، تكون عندي حلقتين بسحب من تحتهم، بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية. هلف في إيدي وواحدة واحدة خرج الخيط من على إيديا زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طرف خيط البداية بتحافظي عليه، اقفلك الدائرة السحرية في النهاية، أما طرف الخيط المتصل بالشلة بترفعيه على إيديكي وبتبتدي تشتغلي. ما اقدرش اشتغل داخل الدائره السحريه قبل ما اقفلها. بقفلها ازاي؟ بيكون عندك على الابره حلقه، بسحب الخيط واخرج منها كده بالشكل ده، عملت سلسله قفلت لي الدائره السحريه، واعتبرها ارتفاعي للغرزه الاولى وهي غرزه الحشو. شدي خيط البدايه، ضيقي بس الدائره شويه علشان نعرف نشتغل بداخلها بسهوله. بالشكل ده معايا على الابره حلقه، بنزل داخل الدائره، اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين بسحب الخيط واخرج منهم بغرزه حشو. تاني بكرر معاكي على الابره حلقه، انزلي مباشره بدون لف الخيط على الابره، اسحبي الخيط واخرجي، حلقتين موجودين على الابره اسحبي الخيط واخرجي منهم كده. 1 2 3 4 5 و6. اسحبي بقى خيط البدايه، اقفلي الدائره السحريه زي ما احنا شايفين. السطر التاني بيكون بنفس اللون. فوق اول غرزه اشتغلتها بدخل وبسحب معايا كمان خيط البداية، اسحب الخيط واخرج من تحتهم من تحت الحلقة اللي عندي الابرة بغرزة منزلقة. فوق كل غرزة حشو بشتغل 2 عمود بلفة، وبعد كل 2 عمود بلفة باخد سلسلتين، بمعنى بيكون معاكي في نهاية السطر 12 عمود، وبعد كل 2 عمود بيكون فيه سلسلتين كده. 1 2 3. طيب هنعتبر ان 3 سلسلة دول اول عمود، وهاخد سلسلتين بعد منهم، يعني 4 5. يبقى انا كده اشتغلت عمود سلسلتين. لسه بقيلي في نفس الغرزة دي لما هوصل لنهاية السطر هشتغل فيها كمان عمود. تمام. هنبتدي بقى نروح للغرزة اللي بعدها، ابتدي اشتغل عمودين. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف الخيط على الابرة لفة واحدة زي ما احنا شايفين، وده طبعا لان احنا بنشتغل عمود بلفة، معنى انك تلف الخيط على الابرة مرة. هروح بقى للغرزة رقم 2، ادخل اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هسحب الخيط واخرج منه كمان عمود بلفة في نفس المكان. كده اشتغلنا عمودين سلسلتين كمان، 1 2، وفوق الفراغ التاني عمودين، 1 2 سلسلتين، 1 2 كمان الفراغ اللي بعده عمودين، 1 2 سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. كده اشتغلنا 1 2 3 4 غرز، والرقم 5 اهي، يبقى اللي جاية دي رقم 6. 1 2 سلسلتين، 1 2. طيب انا اشتغلت 2، احنا هنا ما خدناش سلسلتين، ناخد بالنا من النقطة دي. 1 2 سلسلة عشان ما ننساش، واروح اشتغل العمودين 2 سلسلتين، 1 2. يبقى كده اشتغلت عمود
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. رقم 12 بيكون في نفس الفراغ الاول اللي احنا اشتغلناه. بشتغل عمود بلفة واحد. ليه يا رندا ما اشتغلتش اتنين؟ لان شغلة اول عمود عندي في بداية السطر، بعد 1 2 تالت سلسلة ارتفاع، هبتدي فوق السلسلة دي اقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. بكده بكون كونت 6 مجموعات و6 زوايا، كل مجموعة فيها 2 عمود بلفة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب خلاص انا بالشكل دوت بالنسبة للخيط الابيض انا كده خلاص استخدمته، مش محتاجاه تاني، هسيبه في ظهر الشغل، ممكن اسحبه في اخر سطر تاني. لكن الافضل ان احنا بنبتدي نقص ونسيب 10 سنتي ونقص، وبإبرة التنظيف بنضف. لكن بردك هسيبه عشان نشوف ايه لما نحب نسحبه من فوق وهو موصول بالشكل ده اسحبه ازاي. بسيب مسافة حوالي 10 سنتي او 15 سنتي من الخيط زي ما قلنا مع بعض، عشان تسمح لي بإبرة التنظيف ان انا ايه انضف الشغل ده بعد كده. وبعد كده هلف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقفل ايه عقدة بداية. هسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. خيطك الابيض اسحبيه بالشكل ده عشان ما تكونش المكان واسع وما تعرفيش تشتغل. هروح بمنزلقة لغاية السلسلتين، وفوق كل سلسلتين ببتدي اشتغل 3 عمود، سلسلتين 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. يبقى 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم عمود بلفة عندي اول. طيب هبتدي بعد كده اشتغل كمان عمودين، 1 وده طبعا رقم 2 يبقى كده 1 2 3. هنبتدي بعد كده سلسلتين، 1 2 داخل نفس الفراغ 3 عمود، 1 2 3. خلصنا الفراغ الاول هروح للفراغ التاني، هلف الخيط على الابره، ما اخدتش اي سلاسل من فوق، بسيب عمودين واروح لسلسلتين 3 عمود، سلسلتين 3 عمود فوق نفس الفراغ، 1 2 3 2 سلسلة، 1 2 كمان مرة 3 عمود، 1 2 3. هلف الخيط على الإبرة، هسيب العمودين واروح للسلسلتين اشتغل 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، وهكذا فوق كل فراغ من الفراغات بتقابلني اللي هي السلسلتين بشتغل 3 عمود، سلسلتين 3 عمود بلف. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. خلاص كده أسسنا الشكل السداسي. من الشكل ده هنبتدي بقى نحدد شكل الزهرة أو الوردة بتاعتنا. طيب في تالت سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3 هبتدي أسحب بغرزة منزلقة. خيط البداية طبعا اللي هو اللون السيمون انا قطعته وسبت منه حوالي 10 سنتي علشان بس بإبرة التنظيف نبتدي ننظف الشغل. فكل سطر بتشتغليه بتبتدي تقصي الخيط وبعد كده بتبتدي ايه تنظفيه. طب خيط البداية خلاص انا نظفته كده، مش باقي عندي غير الخيط الابيض. في الحالة دي تسيبي 10 سنتي وتقصي وبعد كده ترجعي توصلي في السطر الاخير. ده الطريقة الافضل اللي انا دايما بفضلها في الوحدة بتاعتنا دي. اما الطريقة التانية انك بتسيبيه زي ما هو كده، وهوريكم تسحبوها من فوق ازاي. هبتدي بقى اجيب اللون الجديد، بنسيب منه زي ما قلنا مع بعض 10 15 سنتي عشان تقدري بعد كده توصليها في ابرة التنظيف وتقدري تنضفيه خلف الشغل. هجيب الخيط بسيب المسافة دي وبلف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل حلقة اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في العقدة بداية. كده انا معايا حلقة على الابرة. هبتدي اشتغل غرز حشو خلفية. فوق كل غرزة عمود بشتغل غرزة حشو خلفية، وفوق السلسلتين بشتغل سلسلتين زيهم. اما المكان اللي هو بيكون ما بين العمودين، شايفين العمودين اللي عندي تحت بس نوسع ما بينهم، بدخل في الفراغ دوت اشتغل غرزة حشو ساقطة من المكان اللي فوق. تعالوا نشوف بنعمل ده ازاي. هبتدي تعالوا نشتغل اهو من عند المكان ده او من نفس المكان اللي احنا كنا واقفين عنده. نزلي الخيط ده بالشكل ده اهو، هاتيه في الخلف وابتدي معاكي على الابره حلقه. هنا دلوقتي طالما انا هشتغل بغرزه حشو خلفيه، يعني ايه خلفيه؟ يعني ما بشتغلش تحت حرف الفي بشكل طبيعي. امال بتشتغلي فين يا رندا؟ بشتغل من خلف الشغل.
بيكون الغرزة اللي هشتغل عليها، وليكن الغرزة دي اهي غرزة العمود دي قبلها فراغ وبعدها فراغ، بدخل في الفراغ اللي قبل الغرزة، لكن طبعا مش ده المكان اللي هشتغل منه اهو. اول مكان عندي هشتغل منه اهو، شايفين ده، بدخل من مكان الفراغ اللي قبله، لكن هدخل من ظهر الشغل لان احنا بنشتغل حشو خلفي. بدخل من الفراغ اللي قبل الغرزة وادفع الغرزة عندي على تحت الابرة واخرج من الفراغ اللي بعدها. هسحب بقى الخيط من هنا واخرج معايا على الابرة كده حلقتين، هسحب الخيط وهخرج منه تاني. بكرر معايا على الابرة حلقة من خلف الشغل، مش تحت حرف الفي ولا وش الشغل، من تحت من ظهر الشغل كده. هنزل ادخل من الفراغ اللي قبل الغرزة وادفع الغرزة تحت الابرة، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، بسحب الخيط واخرج منه تاني. بكرر على الابرة حلقة، بنزل من الخلف ادخل في الفراغ اللي قبل الغرزة وادفع الغرزة تحت الابرة واخرج من الفراغ اللي قبل اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج من الحلقتين اللي عندي على الابرة. بكده بيكون طبعا واضح عندي هنا حلقات زي ما احنا شايفينها باللون الاورنج، وحرف الفي بيكون بارز لفوق. فوق السلسلتين سلسلتين زيهم بالظبط، 1 2. تاني بكرر على الثلاث اعمدة دول 3 حشو خلفي، 1 2 3. طب وصلنا بقى للمكان يا رندا اللي انت قلتي هنشتغل فيه حشو ساقطة على المكان اللي ما بين العمودين. طيب المكان ده اللي هنا ما بين كل يعني صدفة وصدفة، الصدفة يعني ايه؟ يعني 3 عمود سلسلتين 3 عمود، دي بنسميها صدفة. المكان بقى اللي ما بين المجموعة دي والمجموعة دي اهو، الفراغ ده ما بشتغلش ايه من داخل الفراغ ده، لكن بشتغل فوقيه لكن مش من هنا. بنزل بقى من عند العمودين، ما بين العمودين بدخل من الخلف، هسحب الخيط وهخرج. خيطي طبعا انا هنا في مكان قصير، اسحبي شويه الخيط، عليه شويه معاكي لفوق كده، معاكي كده حلقتين زي اي غرزه حشو، اسحبي الخيط واخرجي منهم بالشكل ده. والمقصود من ده ان احنا نعمل الخط الساقط دوت تدينا الشكل ايه، تداخل الالوان الجميل اللي احنا شايفينه في الوحده بتاعتنا. طيب تاني برجع على ال3 عمود اللي جايين، هبتدي اشتغل 3 عمود 3 حشو خلفيه كده، 1 2 3. فوق السلسلتين ايه يا رندا؟ سلسلتين زيهم، 1 2، ومش هيظهروا معانا خالص في السطور اللي جاي. هنبتدي تاني 3 حشو خلفية على 3 عمود، 1 2 3. وصلت للمكان اللي هو ما بين عمودين، هنزل من وش الشغل كده، ادخل ما بين العمودين واسحب الخيط واخرج، واسحب خيطك لفوق شويه، وبعد كده اسحب الخيط واخرج من الحلقتين. تاخري الشغل كده شويه عشان تقدري تشتغلي حشو خلفيه على العمود اللي جاي كده، 1 2 3. سلسلتين، 1 2 فوق السلسلتين، 1 2 3. حشو ساقطة ما بين العمودين، وبكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. هنبص نلاقي دلوقتي اتحول الشكل معايا لزهرة زي ما احنا شايفين. هكمل وارجع كده في نهاية السطر. اخر حاجة ببتدي اشتغلها وما ننساهاش، لان احنا خلاص في نهاية السطر وفي بنات كتير بتنسى الجزئية دي، ان في المكان اللي هنا ما بين العمودين بنزل اشتغل حشو ساقط. تمام، دي اخر غرزة عندك. في ناس كتير بتنسى المكان ده، انا شخصيا ساعات بنساه كتير. بروح بقى لاول غرزة اشتغلتها تحت حرف الفي، وابتدي اقفل بغرزة منزلقة سليب ستيتش. كده خلاص خلصنا، اضفنا اللون الجديد، وكمان عملنا الشكل البارز اللي احنا شايفينه لوحدتنا النهاردة. ومحتاجين بقى نحول الشكل ان احنا نبتدي نشتغل على الشكل كأنه ايه، شكل سداسي بغرزة الاعمدة. طيب السطر اللي جاي بيكون بغرزة النصف عمود. لو حابة انك تحوليه لغرزة عمود بلفة مفيش اي مشكلة، بس هتحسي ان حجم الوحدة بس بيزيد شوية صغيرين، لكن مش بتكون حاجة ملحوظة. هبتدي ارتفاع سلسلتين، 1 2 اللي هي طبعا ارتفاع الغرزة النصف عمود، وبعتبر ان انا اشتغلت فوق الفراغ الاول. في السطر ده هتجاهل تماما المكان اللي فيه الحشو الساقطة، يعني مش هشتغل فوقيه تماما. تمام،
هبتدي بقى اشتغل غرزة نصف عمود. ازاي بشتغلها؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين. الفراغ الاول اشتغلت فوقيه السلسلتين، بروح لفراغ رقم 2 واشتغل عادي بقى خلاص، ولا امامي ولا خلفي دلوقتي من تحت حرف الفي. اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج منهم التلاتة. تاني بكرر معاكي حلقة، لف الخيط لفة واحدة، ادخلي فراغك، اسحب الخيط واخرجي معاكي 3 حلقات، اسحب الخيط واخرجي منهم التلاتة. طيب كده 1 2 3، فوق التلاتة غرزة حشو خلفية. نبتدي سلسلتين فوق السلسلتين، وارجع اشتغل 3 نصف عمود على 3 حشو. 1 2 3. طيب غرزة الحشو الساقطة اتفقنا مع بعض ان احنا هنتجاهلها، مش هنشتغل فوقيها. هلف الخيط، هسيب الغرزة دي الساقطة مش هشتغل فيها، واروح للي بعدها واشتغل نصف عمود. 1 2 3، فوق السلسلتين سلسلتين زيهم توتشين، 1 2، ونروح للتلاتة نصف عمود، التلاتة حشو اللي تحت، ونشتغل 3 نصف عمود. 1 2 3. هلف الخيط، هسيب الحشو الساقطة واروح للغرزة اللي بعدها واشتغل النصف عمود ايه زي ما احنا شايفين. وبكمل السطر بتاعي كله ان فوق كل غرزة حشو بشتغل غرزة نصف عمود. فوق الغرزة الساقطة بتجاهلها، ما بشتغلش فوقيها. فوق السلسلتين سلسلتين زيهم، وبكمل السطر كله بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر طبعا المكان الأخير اللي اشتغلته هو 3 غرزة حشو اشتغلت فيها نصف عمود. أما غرزة الحشو الساقطة فتجاهلناها اهي، مش هنشتغل فوقيها. هروح بقى 1 2 سلسلة، بروح لتاني سلسلة ارتفاع اللي هي طبعا أول غرزة نصف عمود، بقفل فوقيها بغرزة منزلقة سليب ستيتش. كده خلاص الشكل السداسي بتاعي جاهز ان انا ابتدي اشتغل بقى بغرزة العمود بلفة السطر الاخير. وكمان بالاضافة لغرزة العمود بلفة انا بشتغل غرزتين عمود ب2 لفة بيكونوا فوق المكان اللي هو عندي هنا السلسلتين بتوع اللي ما بين 3 عمود سلسلتين 3 عمود. اول سلسلتين طبعا ابتدينا نكونهم، السلسلتين دول والسلسلتين دول مش هما اللي بشتغل فيهم، ببتدي اشتغل فوق المكان ده. تمام يا بنات؟ نبتدي بقى نغير، نرجع تاني للون الابيض. هسحب تاني اللون الابيض. بصوا انا هنا طبعا ما كنتش قصيت الخيط، لكن مش دي الطريقه اللي انا بفضلها. انا قلت لكم ان انا بحب دايما ان انا اقص الخيط وبعد كده ارجع اوصله تاني. هبتدي اسحب الخيط من عندي، من الحلقه اللي عندي على الابره، واشد الخيط الاورنج كويس عشان اثبت الحلقه دي. بعد كده من نفس المكان اللي انا فيه هبتدي ارتفع 3 غرزه سلسله. 1 2 3، وهعتبرهم غرزة عمود بلفة فوق الغرزة اللي احنا ابتدينا من عندها. ابتدي وكل غرزة بتقابلني اشتغل فوقيها غرزة عمود بلفة. 1 عمود بلفة. طيب كده وصلت للسلسلتين اللي في الزاوية. قبل ما اروح اشتغل داخل الزاوية هبتدي الف الخيط على الابرة مرتين، 1 2، وهاجي هنا في الخلف عند السلسلتين اللي باللون السيمون ده، وابتدي اسحب. شايفين بقى الحلقة اللي هي المطب اللي في الخلف دي؟ هدخل في اي سلسلة فيهم، ادخل من تحتها كده، اسحب الخيط واخرج من تحتها. معايا كام حلقة على الابرة؟ 4 حلقات، 1 2 3 4. هسحب من حلقتين، ارجع اسحب من حلقتين، ارجع اسحب من حلقتين. انا كده عملت اول غرزة عمود ب2 لفة امامي. بعتبرها طبعا جاية امامي لان هي جاية شكلها بارز للامام. وارجع تاني داخل بقى سلسلتين الزاوية اللي هما اللي فوق دول، وممكن كمان اسحب الاتنين اللي عندي تحت هنا معاهم. هنزل اشتغل عمود بلفة واحدة زي ما احنا شايفين، اخد سلسلتين 1 2، وارجع اشتغل غرزة عمود بلفة كمان، وارجع بعد كده ابتدي اشتغل غرزة عمود ب2 لفة في نفس المكان اللي انا اشتغلته. هعتبره ان هو كأنه عمود امامي. تمام يا بنات؟ بدخل في نفس الفراغ هو واشتغل العمود ب2 لفة بالشكل ده. انا اصبح عندي الشغل اهو بقى عندي زي ما احنا شايفين. اشتغلت فوق كل غرزة نصف عمود عمود بلفة، جيت لغاية الزاوية اشتغلت عمود ب2 لفة،
وبعد كده اشتغلت عمود بلفة واحدة على السلاسل اللي في الخلف، ورجعت اشتغلت سلسلتين عمود كمان في السلاسل، ورجعت اشتغلت عمود باتنين لفة ايه زي ما احنا شايفينه بشكل امامي. طيب اذا حسيتي طبعا ان السلسلة دي هتكون مشدودة معاكي كده لفوق وانتي مش حابة الشكل ده، دي الطريقة الاساسية للشغل. تمام يا بنات؟ لو عاوزة تغيريها هوريكي تغيريها ازاي. هبتدي بقى الف الخيط على الابرة، فوق كل غرزة بتقابلني هبتدي اشتغل غرزة عمود بلفة واحد. انا طبعا اول حاجة بتقابلني اهي الغرزة دي الاولى اهي كده، واحد عمود فوق كل فراغ يقابلني، عمود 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 لغاية ما اوصل لسلسلتين الزاوية. كده خلصنا الاعمدة، وصلت سلسلتين الزاوية. هبتدي الف الخيط مرتين، هاجي بقى انا مش عايزة اسحب الحلقة اللي ورا دي، هاجي من تحت السلسلتين نفسهم اهو، بدخل هسحب الخيط وهخرج واكمل العمود باتنين لف. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. انا شخصيا بفضل الطريقة دي لان بتسحب لي كمان الجزء ده لفوق كده، بتديني شكل الوردة بشكل ايه افضل. ارجع اشتغل داخل بقى السلسلتين دول، انا حتى كمان مش بحب اشتغل على السلسلتين اللي تحت، بشتغل على السلسلتين دول بس، عمود سلسلتين كمان عمود. بعد ما خلصت الزاوية الف الخيط مرتين واجي تاني في نفس المكان ده، ابتدي اشتغل ادخل من تحت السلسلتين كده من الخلف واسحب الخيط واخرج واشتغل العمود باتنين لفة بتاعي بشكل طبيعي زي ما احنا شايفين. اصبح انا عندي المكان ده، هتبصوا تلاقوا ان دايما بعد ما نخلص طبعا السطر كله هنبص نلاقي ان ايه العمودين اللي جايين دول بشكل امامي، هتبصوا ان هم بيديني الشكل البارز ده زي ما احنا شايفينه في الوحدة الاولى، تدينا شكل جميل جدا. الطريقة الاولى زي ما قلت لكم انك بتشتغلي على الحلقة طبعا اللي هي خلف الشغل، مش بتسحبي من السلسلتين نفسهم، بتسيبي السلسلتين او بتسيبي حرف الفي بالشكل ده واضح للسلسلتين، لكن بتسحبي ايه؟ بتسحبي المطبل في الخلف، بيكون ده طبعا الشكل بتاعك. وللطريقة السهلة جدا للبنات المبتدئات او للي يحب يسهل على روحه، انك بتنزلي من تحت السلسلتين نفسهم تشتغلي، لكن بكده انا طبعا بخفي السلسلتين تحت الشغل. فدي طريقة ودي طريقة، ايهما تفضلين زي ما انت عاوزة. ابتدي بقى اشتغل غرزة عمود بلفة على كل غرزة نصف عمود عندي من تحت، وبكرر السطر بتاعي كله بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين، عمود على كل غرزة بتقابلني من تحت، وفي الزوايا بشتغل بنفس الطريقة اللي احنا شفناها مع بعض. بكمل كده، خلاص وصلت للزاوية، عمود باتنين لفة على السلسلتين اللي تحت، السلسلتين اللي ورا الاورنج عمود بلفة واحدة، سلسلتين واحد اتنين كمان عمود بلفة واحدة، عمود باتنين لفة على نفس الفراغ اللي فيه سلسلتين باللون السيمون، وهنكمل بقى السطر بتاعنا بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. بصوا كل ما هتبتدي تشتغلي بقية السطر كل ما الوحدة شكلها طبعا هيبان قد ايه جميل. رجعت لكم تاني كده في نهاية السطر زي ما احنا شايفين، بنبتدي نقفل بغرزة منزلقة. في حاجة كمان يا بنات عايزة اقول لكم عليها، اذا حابين السطر الاخير تستبدلوا بغرزة النصف عمود مفيش مشكلة، بنقفل في 3 سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة، بسحب الخيط وبخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة، بسيب 10 سنتي بابرة التنظيف، ببتدي ايه الضم الخيط دوت في الابرة، وبعد كده ببتدي انضف الخيوط. دي كده شكل وحدتنا زي ما احنا شايفين، وحدة سداسية جميلة جدا رقيقة، بتدينا شكل الزهرة، تستخدمي فيها مجموعة كبيرة من الالوان بدرجات الالوان زي ما انت حابة. يعني هنا مثلا انا استخدمت الكشمير واللون البينك مع اللون الابيض، هنا استخدمنا السيمون مع اللون الاورنج مع اللون الابيض، ممكن تستخدمي اللون الاخضر مع اللون اللي هو بيكون الاخضر الفاتح الفستق شويه بيكون حلو، ممكن تستخدمي الازرق الغامق مع اللبني، ممكن تستخدمي المجموع الاصفر الفاتح مع الاصفر الغامق، يعني استخدمي كافة الالوان اللي انت حباها بدرجاتها زي ما انت عاوزه. طيب طريقة تشبيك وحدتنا النهاردة هي طريقة تشبيك بغرزة المنزلقة. نبتدي اجيب الوحدة، انا عايزة الخيط ده اهو، بنحط الوحدتين قصاد بعض كده، هبتدي اجيب الخيط اللي هشبك بيه، بلفه حلقة على الهواء. طيب لما بشبك بغرزة المنزلقة بجيب الوشين على بعض، انا بشبك على ظهر الشغل مش على وش الشغل، بنزل من تحت الزاويتين، بدخل من تحت الزاويتين اسحب الخيط بتاعي اهو، اقفل العقد بتاعي واسحب الحلقة دي. بعد كده هبتدي ارتفع سلسلة وبقفل طبعا الحلقة اللي احنا دخلنا بيها، هروح للغرز بتاعتي اللي ببتدي اشتغل.
انا عندي هنا الغرزة اللي بشتغلها دي كده اول غرزة اهي، حرف الفي ليها اهو بالشكل ده. تعالوا نروح لغرزة اوسع شوية عشان اوريكم اهي. بيكون عندي حرف الفي بيكون في ضلع امامي وضلع خلفي، تمام. لما باجي اشتغل بالنسبة طبعا للتشبيك لغرزة المنزلقة، بنزل باخد الحلقة الامامية اللي قدام وشي واسيب الخلفية واروح للمربع عفوا السداسي اللي في الخلف. هنا معايا حلقة امامية وحلقة خلفية، لا بسيب الامامية هنا بقى وادخل في الخلفية، يعني باخد امامي مع خلفي، اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقتين ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. تاني بكرر من السداسي اللي في وشي باخد الحلقة امامية الفرونت لوب، واللي خلفي باخد الباك لوب، يعني بسيب الامامية واروح للباك لوب الحلقة الخلفية من الغرزة. هسحب الخيط واخرج من تحت الحلقات اللي عندي على الابرة بغرزة منزلق، وبكمل امامي مع خلفي فرونت لوب باك لوب، اسحب الخيط واخرج من الحلقتين دول والحلقة اللي عندي على الابرة، وبكمل لغاية ما بخلص الخط بتاعي كله واشبكه بنفس الطريقة. تشبيكك بالخيط والابرة للبنات اللي ما بتحبش تشبك بالكروشيه بردك هيكون على ظهر الشغل، بتدخلي بردك الخيط والابرة، الابرة بتدخل تحت الحلقتين اللي احنا بنشتغل فيهم دلوقتي بردك، خلفي امامي مع خلفي، ونسحب الخيط بمنزلقة او بالخيط والابرة امامي مع خلفي وهكذا لغاية بس ما نوصل للزاوية بتاعتنا، ونشوف التشبيك مع بعض بيكون شكله ايه من الخلف. عدد الغرز طبعا 1 لان احنا شغالين كله بالعدد. نبتدي بقى نروح للزاوية واسحب بالشكل ده واسحب الخيط بتاعي زي ما احنا شايفين. لما نحول الشغل الناحية التانية بصوا بقى النتيجة قد ايه، نتيجة جميلة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ايه اللي بيبان معايا؟ بيبان الحلقة اللي انا كنت سايباها من هنا والحلقة اللي انا كنت سايباها من هنا وخط ايه الخيط اللي احنا شبكناه في المنتصف. بتكون طريقة ناعمة جدا وشيك ونظيفة في نفس الوقت، والوحدة بتاعتنا زي ما احنا شايفينها وحدة في منتهى الجمال والروعة من الوحدات الشتوية الجديدة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.